الله ما شاء الله يا شيخ. بسم السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه ويعلم ما في السماوات وما في الأرض. والله على كل شيء يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود له أن بينها ويحذركم الله نفسه
اللهم زد فزد. ما شاء الله. قل أطيعوا فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. أحسنت وأجملت وأكملت ما شاء الله. والله سميع عليم. والله سميع عليم. إذ ما شاء الله ما شاء الله بارك الله. اللهم زد فزد. بارك الله فيك. فلما
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت. أحسنت وأجملت ما شاء الله، بارك الله. اللهم زد فزد. وإني سميتها مريم فتقبلها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. افتح يا شيخ. ما شاء الله بارك الله. اللهم زد فزد.
بارك الله فيك وفي فيك، ما شاء الله. أحسنت ما شاء الله، جميل. بسم الله سبح اسم ربك الذي خلق فسوى والذي قدر والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. ما شاء الله، بارك الله في صوتك، ما شاء الله. في صوت. سبح اسم ربك الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله ما شاء الله، أجملت ما شاء الله يا شيخ. ما شاء الله ما شاء الله. هكذا يا شيخ، هكذا ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله، بارك الله في عمرك وصوتك ولهجاتك ونغماتك، ما شاء الله. بسم الله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. سبحان الله. سبح أخرج المرعى
الله في صوتك، بارك الله في عمرك، بارك الله في عملك وعلمك، ما شاء الله بارك الله. هكذا يا شيخ، هكذا ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله يا شيخ، ما شاء الله، ما شاء الله يا شيخ، أحسنت يا شيخ وأجملت يا شيخ. ايه شوف ما شاء الله ما شاء الله. هنا كان هذا موبايل ويننا أكملت يا كمان ما شاء الله. بسم الله يا شيخ ما شاء الله. افتح يا شيخ الآن. ما شاء الله ما شاء الله بارك الله. الله أكبر الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أكملت يا شيخ. صدق الله. لا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ.
صبر وكافر عندك خپل تشریف کې ان شاء الله مزواله او داسې به ان شاء الله جذبه وړو پورته ان شاء الله دغه څه قرآن بس دکو بل ته بخیر ما شاء الله يا شيخ خفا شديد انا خفا غزي خالي دي كان انت بسم الله والأرض وما والشمس قد ما یاله کا په جمله چې کوم کس راوړي او زه به دغه